فرنسا، طاليان، 300 ولا 400 مليون، ويا ربي اذا رحت نقرا ثما. هبلتونا ب les vidéos تاوعكم، قنطتونا وانتم كاع لاباس بيكم وراكم تحشوا في ال génération هذا. اروح اروح، اليوم نقول لك شحال راح تسقام لك عام تاع قرايه de A à Z في فرنسا. شوف، باش تقرا déjà في فرنسا لازم تجوز على واحد la plateforme اللي اسمها Campus France، وباش تقدر تسجل في الجامعات الفرنسية لازم تجوز واحد ال test اللي اسمه TCF، وهذا TCF يسقام لك 1,240,000. زيد عليها، مور ما تخير les choix لازم Campus France تتريتي ال dossier تاعك، وباش تتريتي ال dossier تاعك لازم تخلص عليها 2 ملايين. سما رانا في 2,440,000. واذا جاتك l'acceptation لازم تخلص les frais تاع ال dossier تاع الفيزا اللي مش راح تفوت المليون ونص. نزيدوا لها 2.5 ملايين les frais تاع ال billet، شري aller وكي توصل هيك عاود شري ال retour، سما خلاص 7.5 ملايين راك déjà في فرنسا. نروحوا دوكا les frais تاع scolarité، شحال يسقام لك عام تاع قرايه في فرنسا. شوف، اذا كنت تقرا L1 L2 ولا L3 راح تخلص 178 اورو في العام، واذا راك تقرا في ال cycle تاع ال master، master 1 ولا ماستر 2، راح تخلص واحد 280 اورو، وزيد لها les frais administratifs هنا في فرنسا ال CEVEC ب 100 اورو. سما باش تفهم، باش تجي من الجزائر ما بادي والو، ما تعرف والو، حتى وين تخلص العام تاع قرايتك de A à Z راح تخلص ما لا يزيد عن 17 مليون و500. دركا نروحو نحكيو على les frais في فرنسا. شوفوا خاوتي، الكريه راح تكون من 250 اورو حتى ل 600 اورو في la moyenne على حساب les villes. وديروا في بالكم باللي كي تقعدوا 3 ولا 4 شهور وتدوا بطاقة تاع الاقامة تاعكم، الدولة راح تعاونكم في ال logement بواحد الصيغة واسمها les APL، يعني تقدر تدعمكم من 100 حتى ل 250 على حساب شحال راك كاري. برا les frais تاع الكريه اللي حيكونوا على حسابكم، باش تاكلوا وتشربوا في الشهر من 200 حتى 300 اورو تكفيكم largement. سما من التالي، باش تكون à l'aise بين كريا و nourriture و les courses تاوعك في الشهر، دير budget à peu près تاع 500 حتى 600 اورو في الشهر وتكون à l'aise، تكون tranquille. سما انا باش نلخص لك، اي واحد راهو حاب يجي يقرا هنا في فرنسا لازم يكون عندك minimum، انا بالنسبة لي في الوقت الراهن، بين 60 حتى ل 90 مليون باش تقدر تجي تكون tranquille 4 5 3 شهور الاولى حتى تصيب les repères تاعك، تخرج لك la carte de résidence تاعك وتقدر تصيب خدمة وتنافيغي على روحك وحدك. اذا راكم حابين تعرفوا اكثر على les études في الخارج، ما عليك غير تكتب لي الوجهة وتخلي لي ال question تاعك، ندير لك عليها فيديو.